يا هاد الأرض كلها خالية ما فيها حد ولا واحد كيدور. فضلت أنا نجي لهاد البلاصة هادي تبارك الله ما شاء الله ما فيها ولا واحد. الله الشيح اللي نابت هنايا بكثرة، الشيح راه مزيان الشيح مزيان، الشيح اللي يشربو مزيان، الزبير مزيان، المغص كاع اللي تعلق بالاستوما الشيح هذا يصلح له. سبحان الله العادي، هاد الخلاء ما شاء الله. بدون تعليق يعجز اللسان الكلمات باش يوصف هاد الفراغ هذا في هاد الوقت الحرج اللي هو فيه مرض كورونا. و يعني في الحقيقة كلشي ملتزم في الدار، ما كيخرج ما والو. علاش؟ لأن الطلب الوحيد للأطباء وزارة الصحة وهو التزموا البيوت، التزموا الديور ديالنا، ما نمشيو فين. وكل شيء راه ملتزم صراحة، متقيدين بالحظر والحجر على أساس باش ما حتى واحد يخرج نظرا لانتشار هذا الوباء اللعين، جائحة الوباء. وفضلوا الناس يجلسوا في ديورهم، على أساس باش يعني ديروا حد لهذا سميتو كما دارت الصين في المنبع ديال هذا الوباء. التزموا بالنظافة والتزموا حتى واحد ما يخرج وما يتجمعوش في بلاصة واحدة، وهادشي كيعرفو الجميع. واخا كنقولها انا ولكن الجميع راه عارف هادشي. لا يعقل باش الانسان يرمي راسو في التهلكة كما قال الله تعالى. والتزموا الديور. ولكن انا جيت لهاد البقعة هذه، هاد البقعة الأرضية خاصة التعاونية اللي كريت نيت علي، هي هذه. أنا في وسط منها دابا حاليا، وفضلت أنا نجي لهذا الهواء النقي ونضيف ما فيه ولا واحد. انتم كتشوفوا ولا شيء يذكر إلا بعض الطيور كتدور في الهواء في السماء. وهذا الشيء كيعجبني انا، الخلاء هذا تجلس فيه تمشى فيه. ما شاء الله. سلام. واحد ايوه، مكينش كائن حي.
أي كائن حي. أي كائن حي يدور هنا. والله هادي نتمنى واحد الوقت هاد البقعة هادي تولي خضراء. نتمنى واحد الوقت هاد البقعة غيوليو فيها الشجر ان شاء الله. الامنية ديال الاخوان كاملين اللي منخرطين في هاد التعاونية نتمناو تلبى الرغبة ديالهم والطلب ديالهم و وتولي هاد الارض البقعة ارضية. ها هي الحدود ديالها. ربما كيبان لكم كيبان الخط ديال التراكتور اللي داز هنا علم هاد البلاصة وسير. نتمناو ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد البقعة هادي غادي تولي خضرا جنة ان شاء الله باذن الله بفضل الاخوان والمساعدة ديالهم وكل شيء. المساعدة ديالهم هانتوما كتشوفوا هنا فين داز هاد الخط. ما شاء الله يا سلام. تخيلوا معايا كل الشجر هنا والبني بعض البنايات بحال مخازن ديال الصا ديال التبان ولا القرط ولا شي حاجه. تولي هنا هاد البلاصه مزدهره. تولي ما شاء الله كتشهي. هانتوما كتشوفوا هاد